نشوف فقره اول مع خضير ابو العباس. بالبداية اهلا وسهلا بيك، نرحب بيك باجمل ترحيب بال half time، واليوم عندنا فقره اول. اهلا وسهلا بك واهلا بكل مشاهديكم ومتابعيكم، واهلا بالعراقيه الحاضرة دوما في كل محفل وخاصة بالرياضة. منو اول صديق؟ قصي منير ومهدي كريم وفريد مجيد. اول سيارة اشتريت؟ اول سيارة رينو 11. لونها كان؟ ابيض. اول فليسات طبت عندك من التمثيل؟ 6000 دينار بمسرحيه اثنين، بمسرحيه مطلوب سفري. اول لاعب حبيت؟ هادي احمد. اول لاعب تكرهه؟ ما اكره اللعب المو حلو والخشن، ما احبه. يعني انا اصلا كنت مدافع ولاعب للشرطة بالشباب، هذا وياي ابو ياسر همه، ما كنا يعني ناذيه. يعني اللي اشوفه على صفحتي التكمالي ذا سريع ما اذيه، بس فاولات تكتيكية اسوي وياه. اول مطرب سمعته؟ عباد العماري وحسين السعيدة وسعد الحلي. اول حب عشته؟ اول حب بدون مشاكل. بدون مشاكل، السبعينات عندما كنت اعمل بمعمل مال جواريب بحافظ القاضي، اخلص من المعمل اجي للتمرين، الله يقبل. اول بوري ومن عنده بعد صحيت؟ اول بوري هي نفس القضية، يعني نفس السبعينات. لك توفيق. شكرا. شكرا جزيلا. تحياتي. تحياتنا للفنان خضير ابو العباس، بس قال المطربين يسمعهم هذا من الزمن.